انا عندي دلوقتي لحمه وعندي جلاش، عندي بصل، بيض، عندي فلفل، عندي بقدونس، عندي سمنه، بهارات اللي هتعصق بيها اللحمه. انا هعصق اللحمه عادي خالص، بس هزود لها شويه حاجات واقول لك هنستعملها في ايه، ونقول بسم الله نبدا بقى. هنعمل ايه؟ اول حاجه نعصق اللحمه. هياخد ايه؟ هبقى مسيحه بس السمنه علشان تبقى ايه، هدهن بيها الورقه واعمل بيها زي سندوتشات، واخدين بالكم؟ فهاخد هنا اللي انا بعمله دلوقتي جلاش باللحمه. فعندي هنا بصلايه كده محترمه كبيره على ربع كيلو لحمه، كفايه قوي على فكره. انا كده حطيت قرفه وجنزبيل على الايه؟ على اللحمه المفرومه، ماشي. وادي البصله، احط بقى هنا ايه؟ فلفل رومي معاها كده، قد معلقتين كبار او نص كوبايه مثلا فلفله يعني، وخليها بقى ايه تستوي. انا هنا جبت واحده جلاشيه بالطول وجلاشيه بالعرض وجلاشيه طبقتها في النص. حلو الكلام؟ طبقتها في النص عشان هتستحمل معايا الحشوه. اجيب بقى هنا فرشه والكلام ده كله، حبه ميه، معلقه كده، معلقه دقيق، وعليها شويه ميه. نعمل السمغ بقى عشان ايه ابقى مرتاحه وانا بقلب الايه الفطيره بتاعتي او الجلاش بتاعي ده. ومعايا طاسه تانيه بغطا، خليها تهوي كده شويه. طبعا الحشوه انا بعملها دي يعني ايه، ممكن تستعمليها دي وممكن لا، يعني ممكن تستعملي اي حاجه. يعني انا عامله الحشوه دي لحمه، ممكن تستعملي فراخ، ممكن تستعملي جبن بس، ممكن تستعملي ان شاء الله بطاطس محمره برده حلوه جدا برده. في حاجات كتير قوي ممكن نستعملها. هناخد بس هنا كده، حاضر، نعمل واحده بس كده اهي، شفتها كده كده اتهوت شويه لحم مفروم على ما جيتولي اهو. احط عليهم بقى بقدونس، ماشي، عشان انا مش عايزه احط عليها البيضه طبعا وهي سخنه، هتلاقيها عملت بياض فيها كده. فانا كده ايه هوتها شويه، وعليها البقدونس اهو كمان بردها لي، وادي عليها البيضه. اروح فرده على كده اللحمه كده على الحته المربعه اللي انا حطاها. شوفوا لنا لازانيا يا ولاد، بصوا كده اهو، جبنه رومي على جبنه موتزاريلا، وبعدين صمغ الطيارات بتاعي اهو. هاخد ايه، بصوا كده بقى معايا اهي، هطبق دي كده، حلو اهي، واروح باخده كده ايه الدقيق بالميه ده، الصمغ ده دقيق بميه، وقت تقول صمغ بجد. لا ده دقيق بميه. بعمل ايه كده، واروح واخده عليها دي كده ونطبقها كده، ماشي اهو، حلو. ناخد بقى دي كده حته في النص دي كده، اعملها ايه برضو بالدقيق بميه كده اهي، تمام. حط عليها دي كده، تحس اي حاجه هتطير معاكي كده لزقيها بالايه دي بميه، فرشه بسيطه خالص، ماشي، وخليها كده اهو. يلا تاني، وهنحط شويه زيت على سمنه، زيت على سمنه. لماذا هذا؟ الزيت مع السمنه بيدي لون حلو مع قرمشه.